صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين
وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة
وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين يا رحيما بعباده المؤمنين اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غياهب التهمة يا رحيما بعباده.